ماما طلع امتحان بكرة ضع دائرة، الدكتور حكانا ما تخافوا الامتحان ضع دائرة. ولك ما حكى انه انشائي، لا لا هو ما حكى، بس بما انه امتحان نهائي يعني فكرت انشائي. طيب حلو والله ضع دائرة، تخيل ضع دائرة من جد ايش تبغى.